يا رب يشفيكم ويشفيني ويشفي كل مريض. قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما تعودنا في كل فيديو بنجمع لحضراتكم كل المعلومات ونتائج الأبحاث العلمية الأخيرة، فهنوضح كل تفاصيل موضوع اليوم ولكن بشكل سريع، فما تحرمناش من اللايك الجميل بتاعك. اضغط اللايك ويلا بينا نتعرف على التفاصيل. موضوع اليوم هنتعرف فيه على دواء بروسبان لعلاج السعال. بروسبان ده دواء شراب طبيعي بيحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب الجافة، والمادة دي معروفة علميا بقدرتها على علاج الكحة والبلغم من زمان. المادة الفعالة في البروسبان بتشتغل بطريقة ذكية جدا، لأنها بتوسع الشعب الهوائية وبتساعد على طرد البلغم من الصدر، وده من خلال تأثيرها على مستقبلات معينة في الجهاز التنفسي. البروسبان بيتميز انه آمن لكل الأعمار، من الأطفال الرضع لحد كبار السن، وده لأنه مش بيحتوي على أي مواد كيميائية ضارة أو كحول أو سكر صناعي. في دراسة تم نشرها في مجلة سيرابيوتيك ادفانسز ان ريسبيراتوري ديزيزز أكدت إن خلاصة أوراق اللبلاب الموجودة في البروسبان بتحسن وظائف الرئة عند المرضى اللي بيعانوا من الكحة المزمنة. الدراسة دي شملت أكثر من 5000 مريض من مختلف الأعمار، وكانت النتائج مبهرة، لأن حوالي 95% من المرضى حسوا بتحسن واضح في الأعراض خلال أسبوع واحد بس من بداية العلاج. يعني من كل 100 مريض في 95 مريض حسوا ان الكحة قلت بشكل ملحوظ، والبلغم بقى اسهل في الطرد، وده كان واضح اكتر عند الاطفال اللي كانوا بيعانوا من كحة مصحوبة ببلغم لزج. البروسبان بيتوفر في اكتر من شكل دوائي عشان يناسب كل الاعمار والاحتياجات. في منه شراب، وفي منه اكياس فوارة، وفي منه لبوس للاطفال الصغيرين. الشراب بيكون مناسب جدا للاطفال من عمر يوم، والجرعة بتتحدد حسب العمر والوزن، والطعم بتاعه مقبول للأطفال عشان ما فيهوش مرارة زي أدوية الكحة التانية. الطريقة اللي بيشتغل بيها البروسبان في الجسم معقدة شوية، بس مهمة نفهمها. المادة الفعالة بتأثر على مستقبلات بيتا 2 الموجودة في العضلات المنساء للشعب الهوائية، وده بيؤدي لارتخاء العضلات دي وتوسيع مجرى الهواء. وكمان بتحفز الخلايا المخاطية في الجهاز التنفسي انها تفرز مخاط اقل لزوجة، وده بيخلي البلغم يطلع بسهولة مع الكحة. بالاضافة لكده البروسبان ليه تأثير مضاد للالتهاب خفيف، وده بيساعد في تهدئة تهيج الحلق والشعب الهوائية. في دراسة تانية تم نشرها في مجلة International Journal of Clinical Pharmacy أكدت إن البروسبان آمن تماما للاستخدام على المدى الطويل، حتى للأطفال الرضع. الدراسة دي تبعت مجموعة من الأطفال أقل من سنتين لمدة 4 أسابيع، وما ظهرش عليهم أي آثار جانبية خطيرة، والآثار الجانبية البسيطة اللي ظهرت كانت نادرة جدا وبتختفي لوحدها. النتائج دي مهمة جدا للأهالي اللي بيقلقوا من إعطاء أدوية الكحة لأطفالهم الصغيرين. البروسبان بيختلف عن أدوية الكحة التانية في حاجات كتير. أولا، هو طبيعي 100% وما فيهوش أي مواد مخدرة، تمام؟ زي اللي موجودة في أدوية كتير. المواد دي ممكن تسبب نعاس شديد وإمساك خصوصا عند الأطفال، وممكن تكون خطيرة لو اتخذت بجرعات زيادة. البروسبان كمان ما فيهوش مضادات الهستامين اللي بتسبب جفاف في الحلق والأنف، وده مهم للناس اللي بيعانوا من حساسية أو جيوب أنفية. الاستخدامات الطبية للبروسبان متنوعة، فهو مش بس لعلاج الكحة العادية، لكن كمان بيستخدم في حالات التهاب الشعب الهوائية الحاد والمزمن، والربو الشعبي الخفيف، والتهابات الجهاز التنفسي العلوي. وبيتميز انه ممكن يتاخد مع ادوية تانية من غير تعارض زي المضادات الحيوية او خافضات الحرارة، وده بيخليه خيار ممتاز في حالات البرد والانفلونزا. الجرعات بتختلف حسب العمر والشكل الدوائي، فمثلا الاطفال من شهر لسنة بياخدوا 2.5 ملي مرتين يوميا، والاطفال من سنة ل6 سنين بياخدوا 2.5 ملي 3 مرات يوميا. الأطفال فوق 6 سنين والبالغين بياخدوا 5 ملي 3 مرات يوميا، أو كيس فوار واحد 3 مرات يوميا. المهم
إن العلاج يستمر لحد أسبوع على الأقل، حتى لو الأعراض خفت، عشان نضمن الشفاء الكامل وما ترجعش تاني للكحة. وزي ما تعودنا في نهاية كل فيديو بنوضح إن الطبيب ممكن يقابل حالتين بنفس الأعراض، ولكن بعد التشخيص يتضح إن كل حالة منهم مختلفة عن التانية، سواء في نوع المرض أو في العلاج. فعلشان كده هدفنا من كل فيديو هو تقديم معلومة تثقيفية فقط لا غير، فهي ليست تشخيص أو علاج لحالة معينة، ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب. ولو حضرتك استفدت من الفيديو هيشرفني ويدعمني إنك تضغط لايك للفيديو. أحبكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.